في ليلة القدر كان هناك عراقيون ذهبوا للتبضع بمناسبة العيد، وذهبوا يريدون أن يفاجئوا أمهاتهم وخطيباتهم وحبيباتهم بزي جميل يكسي أجسادهم، فرجعوا إلى دارهم ولكن أجسادهم محروقة والأكفان تكسيهم، فوجدوا تنزيلات هائلة ليس في البضاعة بل في أرواحهم. كل حرف جاي اكتبه حبره دم كل شهيد، دم طاهر سال برمضان وظل اثر اليوم العيد. جاوبني عزرائيل وقل لي من عندنا اشتريد، شنو ذنب اللي غدر السيفور معبى بحديد؟ ترى اطفالنا طيور طارت للجنة وظلت بقايا، بالسما ما عندنا طيور تطير عندنا بس الشظايا. حتى هجر هالعصفور لين شايف فيها المنايا، والقاع انخطت تربتها وتلونت ويا الدماية. كم ظهر اخ انكسر بعد استشهاد اخوه، كم خد انغرز بظافر على اعزاز ما منهم رجعة، كم من ام حنت ابنها جنازة للعرس جابوه، كم ضحك يا ملك الموت بك تضحك منه بسرعة، وكم بنت قتلها القهر على الوعد هجيب ابوه، كم عين القهر حمرها جفت بنذب ولا دمعة، كم محروق مدفع مجداء من الانقاض طلعوه، كم مخطوب جت خطيبته بصفحة لفته عند. اسمع صوت اطفال يحترقون، صوت زلم تحترق، اسمع عزرائيل ياخذ برواحهم. والله سمعته بهاي اذني، صوت ما سامع بحياتي ولا يسمع البشر. هاي كلها لا تسمعه، بس السمعة تموت. خذ ارواحهم كلهم. بس احكي لك العالم هذول اول الناس احترقوا ولا واحد منهم طلعوا. اعدد لك اياهم واحد واحد. حماده ما مسوي شيء، والله ما مسوي شيء، يتامى 20 واحد يوكلهم هو. هم يعلقون الدعاية واحنا نعلق السواد، هم دفنتهم يم كاظم واحنا بالنجف رماد. اسألكم هم سمعتوا بالخضراء صار انفجار؟ هم واحد بيها موت موت الله نسيت العايش عار. ام تدور على ابنها بوسط احضان النيران، ما شالتهم غير عليها بقد اثاث برلمان. احلفك بصلاتك وكل ركعة بيوم العيد، خلونا نثور بشعار يا لثارات الشهيد. نسوي ثورة على الظالم بدل ما نذرف دموع، نعلق الخضراء والبيها بدل ما نعلق شموع. ثور لجل احلام انقتلت، ثور لجل كل زوجة رملة، ثور لجل كل ام ثقلت، ثور لجل ضحايا فقدت. روح عليهم ثاير فاير كأنك شهيد الكرادة، روح بغيرتك احرقهم يا مطالب يا شهادة. روح متخيل نار تحبسك وجلد محروق تلبسك، حط الموقف ويا نفسك باكر هم النار تيبسك. الرحمة والخلود لشهداء العراق والكرادة. ليوناردو.